ما شاء الله، ابو عباس صار له سمكه، نعمه خير منه. ما شاء الله، شو النار، والله نار ابو عباس، ما شاء الله. السلام عليكم، نجي لكم حلقة جديدة وفيديو ضيف، سفره تفريهيه. ما راح يصيدون سمك، يعني حملنا عروق رايحين للصباط مال الشادر، الغرفة مال ليلون. في اليوم الجو بارد وضيم، هسه جوعانين، عندنا بس خبز، طلعتهم شبك وشص، راح يصيدون واحنا جبنا عروق رايحين لهم هسه. فلا تنسون ال like والاشتراك، تعليق حلو من يمك. ما ظل شيء ونوصل ل 50. تحياتي الخرب حياتي، تعالوا يلا. وهسه رضا جاي يحمل عروق، بس والله عاشت ايدك بطل، حمل تحمل كفو. هذه قلنا اسبوع. يلا اخوي حمله خل نروح للشادر، ابقوا ويانا. يا والله ابو عبيس، بس وحده. اها. وين فين؟ الوحدة وين؟ الوحدة جاي نصور. وين؟ يعني ماكو. تعال. ايه. العباس هذاك تجمع. هسه انت كلك خير وبركة، هسه صيد ابو عباس. هسه صيد، هسه الصيد. عندك سكينة؟ صغير ابو عباس. تعبانات. وهنا عندنا رضا جاي يصدف في السمك اللي راح نقليه تقلاه. شوف هذا الدهن زيت وهاي الطاوه. بس راح نشغل النار حتى يكمل شكهن ورتب السفرة. ابقوا ويانا. ما شاء الله ابو عباس صار له سمكة، نعمه خير من الله. بعدين حرمناهن الزغار، فراح شوي شوي بعد، مو مال التقلاه هاي. ما شاء الله، شو النار، والله نار ابو عباس، ما شاء الله. هاي تشوفها بعير ابو عباس. شوف المقطع. وهسه ابو عباس جاي يشوي. وحياك ابو عباس، ذكرتنا وين ايام قبل. شوف خبره. او علي فور جاي ينكنك. ها؟ اي والله. ابو عباس ترتاح لها جوا هاي، ترتاح لها؟ وانا عمري قضيتها شجوة. والله العظيم البيت اعتبره سجن. وطبعا ابو عباس دواش يعني قديم. ابو عباس السجن. هلا واحد دواش. اي والله. دوشتي وين اظن نصبوها؟ دوشتك نصبت يس. اي والله. لا وين بيها علاوينه وحسين. والقعده ممتازة. حتى دهينه جايبين. روبة الجاموس. ابو عباس سقط السمك، سقط حركة حركة. نحط عليه دهن غش. شنو غش هذا ابو عباس؟ لا مو غش. بصير شوي دي. روح. ايه رضا عشيدك. لا توجد ذيك القدرة كان في داخله. خالد مدبس. يلوته قبل. قبل سبينا قنبريه ذي. البصل الاخضر. رضا. بصبص. زمك زم حمص. زم. هذا حضر السفرة. ما اريد انا، ما اريد. ما اريد. هاي اذا بغيت تبرد طقطاقه. واحلى شاي. صفر لا يخبر شنو؟ لا شني؟ كيف سوى خاطر؟ قاعد ابو عباس عربية. نورت. والديك عبيس. شاي. لا ما لاحه.